اي اف ام احلى راديو. ما زلتوا مع المدام وجيهة صباح النور مرة أخرى. مرحبا بالناس اللي تسمع فينا توا والتحقتوا بينا وين ما كنتم يا سيدي، وين ما كنتم مرحبا بكم. تتفرجوا فينا زاد على اي اف ام تي في عشان يوتيوب 24 تشوفونا صوتا وصورة. نحب نذكر بالسونداج بالنسبه للناس اللي ما سمعتناش قبيله، كيف زاده واللي خلطوا توا يسمعوا السؤال تاع السونتاج بارك الله عليا. السونداج اللي يقول شنية أكثر حاجة تنجم تخبيها المرأة على زوجها؟ إنها صرفت أكثر في المصروف وإلا عملة من أعمال الصغار. جوزيف أنت قبيلة قلت أنا أمي تخبي علي وبابا الزوز خبيوا علي خبيوا على بعض وما عنديش صغار ومرتي ديما عندها المصروف نعرفش كيف المصروف. دونك هذا أنا السونداج مش داخل فيه. لا يهمك ما يهمكش ما يهمنيش. يلا سيدي مالا نستناو الاجابات نتاعكم كيما كل يوم على راديو اي اف ام، على الباج اي اف ام والباج انستغرام. بالنسبه ليلي نقولوا لها جويز انيفرسير، هابي بيرثدي. البارح عيد ميلادها، ان شاء الله كل عام وهي حيه بخير. بالنسبه للناس اللي تستنى في ليلي اليوم، ليلي متغيبه، نقولوا ان شاء الله المانع خير، نعطيوها كمان ألف بوسه ونقولوا لها ربي فضلك يا ليلي وفضلك الناس اللي ان شاء الله حظها باهي اليوم. ان شاء الله حظها باهي ان شاء الله حظ. قال لك جوزيف متميز اليوم يا ليلي. نحن نمشيو فاصل صغير ومن بعد نرجعوا نشوفوا اسوام الخضره والغله والدنيا. واليوم عندنا كيف مع كوجينيتا مع درساف البحري باش نشوفوا شنو اللي محضرت لنا. عندنا كيف جايبه قفه ستر الله. احنا كيلواتنا راهم زادوا طلعوا يا جماعه هنايا، وانتم كيف بربي كان عملتوا حاجات وصفات نتاع ماكله اللي اعطتها لكم درساف في كوجينتنا. ماذا بينا زاد تصوروا لنا هكا ونقسموا معاكم نحن ونشوفوا كل شيء. يلا فاصل صغير وراجعين. 8 متاع الليل حاتم بالحاج يحاول النهار. يا خويا انا كمواطن زاد ما عنديش الحق نحي لي خطيه ب 99% في ساعه باسلوبه الخاص في مع حاتم. هذه كلمه تونسيه انا معناها تعجبني برشا، هي التزأبق. هم قاعدين يتزأبقون وهكم تراو معناها فريمون عاصمه التزأبق في العالم هي موجوده في مجلس النواب باردو. اي اف ام احلى راديو. باش تصبح فايق للدنيا ومصحصح على بكري دوب ما تقوم من النوم، لازمك تبدا صباحك بقهوه برافا شيكوري كل يوم. برافا شيكوري قهوه سريعه التحضير سريعه الذوبان للعائله الكل، فيها 20% قهوه و80% شيكوري وفوائد صحيه كثيره، ومن ريحتها تنجم تعشق بنتها. برافا بنة القهوة ومنفعة الشيكوري. بكل أمل وتفاؤل نشدوا ثنية كل يوم لقضيتنا ومسؤولياتنا، ردين بالنا لا خوف يوقفنا ولا مرض، على خاطركم عزيز علينا سلامتكم وسلامة رهبكم تهمنا. أولا إنرجي تهدي لكم حتى 20% تخفيض على زيوت الموتور أكسل وديو ماكس، وتوفر لكم دياغنوستيك وتعقيم كامل للكهرباء وبرشا كادوات. الأكثر معلومات تابعونا على الباج فيسبوك أولا إنرجي تونيزي. مع أولا إنرجي سلامتكم تهمنا. فرشت شنو يا اخي باش تبات لبرا؟ راني في القهوه وفرشت في الرامي. اسمعني، عملت لك افار تحفون برشا. شريت لك من عند ميركادو تلفزه فيجا ليد 32 بوس ومعاها ريسبتور منها فيها وسيبور تتعلق على الحيط كادو، الكل ب 359 دينار في عوض 405,000. يجيش البالك. صرف عزيزتي، مع ميركادو ما فما كان العز. ميركادو بوانتين أضمن شريعة على الويب. وكانك مش كونكتي كماندي على 31 333 666. أحلى ضحكة. شوف عشودي، وانت صغير ومازلت باش تعيش برشا حاجات. إذا غشك واحد المرة الأولى راهو مش أنت المشكلة، هو غشاش. وإذا عاود غشك المرة الثانية راهو غشاش كبير وما يصلحش وما عادش خالته. وإذا عاود غشك المرة الثالثة أنت مدك ودغفة، لازم تطفي روحك خير. استنوا زيد حشي بيه. ما نعرفش. ما تعرفش؟ هذاك هو التونسي يعرف لي وحشته بيك توا اما ما يعرفش علاش. خلينا نمشي نخدم على روحي. انتم تسمعوا في المدام وجيهة مع وجيهة جندوبي على اي اف ام احلى راديو.
رجعنا لكم في المدام وجيهة. توا وقت البوان مارشي مع ساسوها، نمشيو نشوفوها وين. ساسوها بونجور. بونجور. صباح الورد. سافا لاباس؟ شنو الأحوال؟ والله الحمد لله سافا. كيفاش عديت الويكاند نتاعكم؟ أنت كيفاش عديت الويكاند؟ اي جاوبني انت تنقلك. انا مرة مسؤولة، انا عندي غشير في الدار يقرا نهار الاثنين، عنده يعمل بانوه ويعمل اكتيفيتي نتاعو وانا نجري ونلهط وكهو، معناها ما عنديش حاجة خاصة. انت فتاة متزأبقة في هذا العالم، ماذا فعلت شيء؟ انا فتاة عزباء، لم افعل شيء في الويكاند. قاعدة في المنزل؟ قعدت في المنزل. استغل وقتك. يعني ناكل، هاني قوم، هاني دوشة هيك. ما عملت حتى ما تفرجت في سيري، ما تفرجت في فيلم، ما استفدتش؟ ليه فما ما اهم السيري والفيلم. استغل وقتك لو على راجل عزباء. استغل وقتك. خويا الكبير طلعها الفاز. لا يريد. هي اكبر منك، علاش قلت لك؟ لا انا اكبر منك. عاد انا جبتكم. وش بيك ما سالتنيش انا اش عملت في الويكاند؟ انا راجل مسؤول نلعب البلاي ستيشن الويكاند كامل. تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله، عندي خشيش يهبلوا يا خيالي. والله الحمد لله. يا ساسو يدور فيك في المارشي سنترال ولا شنو هذاك؟ احنا في المارشي سنترال. ايوه فما برشا خضره وفما شويه عبيد، فماش برشا عبيد. ما قاعدين نشوفوا. اي الخضره وحدها ديجا ما غيرنا سابع. أباب عجب. هز برك. ما فماش عبيد معناتها. تلمون الدنيا فارغه معناها. قول خاطر النهار الاثنين والعباد يعرفوا اللي مارشيات نهار الاثنين ما تبداش فيهم خضره. العباد من يبداو في الويكاند يقضيو سبت حد ياخذوا قضيه نهارين ثلاثه كيكا ويرتاحوا اليوم هذاك. على العباد كلها عندها قضيه. اي والناس رجعت الخدم نتاعها وكل. باهي يلا اعطينا الاسوام موجوده بالنسبه للناس اللي باش تخرج تقضيتها. شنو عندنا البطاطا 1300. ود القمرة 2500. الفلفل المسكي 4000. باي والله 4000 الفلفل المسكي. هو منظم ومرسم اكثر من حياتي. هو ايوه حياتك مش منظمه، تهبل حياتك. راني قاعده نشوف فيك فاش قاعده تعمل على الفيسبوك. هاي همشي. عندنا الطماطم دينار و300. البيتنجان دينار و80. ايوه الفلفل الحار من هنا 3750. مازال الفلفل غالي شويه. اي غالي برشا. غالي برشا. عندنا من هنا الليتون نلقاوها دينار 980. ايوه غاليه بالنسبه لكعبه الليتون. لا مش غالية عاد بدينار، ما هلا هبطت لا طلعت كالسلاطة معناها الليتون ما نقصش. ما نقص لا طلع هذيك. نسيت اليبوك ناخذها 500 هكا. اليبوك انا ويبوك يا بنتي، احنا عنا شهرين من اللي بدينا ليميسيون ولا قداش اليبوك قالت لي. واليبوك على عمرها هي. اليبوك على عمرك انت، وقت 4 سنين 5 سنين. اي تخرج من المرشي من عمرها 4 سنين تخدم لنا في الوقت. ايوه عندنا البصل الاحمر 1750. عندنا زايده من هنا نلقاو الفلفل الحلو 5000. 5000 صح. ما تحت الحلو مازال 5000 بالضبط. علاش النصبه الاخرى فيها 4000 ولهنا 5000 قابلوا مش بعيد عليه. هنا الكعبه اخشن. نزيدوا نمشيو شويه لحتى مغير خضار. مغير خضار ومغير بلايك. فهمت شبيهم مشوين من جماعه مارشي سنترال. يعيشكم وفضلكم. شدوا النصب نتاعكم وحطوا اللافتات. خلينا نشوفوا اسوامنا ودنيتنا ونجيو نقضيو عليه هكا بالحق. مارشي فارغ، البياع مش موجودين. حتى البياع ما فماش. لهنا نلقاو الدجاج. اي موجود الدجاج 6490. 6490 الدجاج كيلو. اي سكالوب الكيلو 11 دينار 990 12 دينار. لهنا الزر 10000. لهنا الفخاذ الداند 8000. صباح الخير. فما كبده ولا؟ لا فماش. شنو كانت بيها بقداش؟ قداش الكيلو كبده؟ ما نعرفش.
فهمت. مازال قال لي مازال. واش بيك ديما تسال على الكبده انت نتاع والله انا مغرومه بالكبده هذيك، علاش ديما نسال عليها. يا كبدي يسال عليك الخير. اي هاي لهنا نلقاو كبده لهنا 12900. اي خذ عاد مالك كيف لقيت. اي يعني باش نرجع صحيت. ايوا اها نلقاو لهنا الجوينه 5000. باهين هذوك يتعاملوا هكا مقليين صوحين يجيو بنين برشا. اي وي لهنا السلاميه 2200. الناس الكل تبيع بريسك نفس الثوم. زاد لهنا كيف السلامي برك الحركه من عدمه بريسك في المرسي. اي ما بالحق ما هانا نشوفوا في الفيديو لا فما عبيد لا فما البياع هذاك هو مرشي سونترال نهار الاثنين راهو باش يبدا يقربع بالحق معناها ما فيش ناس ومستنسين بها ليماج هذه. يعطيك الصحه ساسو. نحب نوصل لك الحاج يسلم عليك برشا ويسال عليك. وي شكون يسلم عليا؟ الحاج تعرف ماك. الحاج موسى بنتي. فوالا يسلم عليك برشا وكاو انا نشوفه في الصوره نتاعك انت تبارك الله عليك. يلا ساسوها نتقابلوا ان شاء الله غدوه في مرشي من المرشيات وان شاء الله تكون يا ربي فما حركه وناس تخدم على ربيحاتها والدولاب يدور والعجله. والله تفجعت انا نشوف حاجه في ذي قلبي يوجعني. نورمال نهار الاثنين والله نعرف نهار الاثنين مش مستنسين هكا ساعات تبدا فما كمان كعيبات هكا يدوروا فريمون المرشي فارغ كومبليتمون. به كنا معاكم دونك في هاوجي الكوتش. تحب انا باش نبدا الكوجينه وانت جيت. ايوه يلا نمشيو لكوجينتنا. درسوف بونجور. نهارك اسعد الايام. درسوف ما تغزلوش هو مش موجود لطف عليك. درسوف انا نحبك على الاخر اللي تحب تعمله اعمله. يعيشك معناها كذبنا وخرجنا عيننا. لا حتى هكا جينا باش نحكيو بكل صدق معناها العلاقه راهي ما تمشيش ما بين السبور والماكله تاع فيها درساف كلها حلويات وجو اجواء. قال بالعكس ما هو هكا انا نعمل حلويات وهو يجي يعطي على يحرق الحلويات يحرق لي كالوري وكل شيء باهي. دونك درساف اليوم عملت لنا كيف حويجه حلوه ومزيانه كي تتشاف وزيد انت تبارك الله هكا مرتوبه في حطانها على بقى ياسر مزيان فورمه قلب. اي بالنسبه للناس اللي عندهم برشا حب. يلا خويا نمشيو احنا شبيك دالي ندور ممكن ندور يطيح شفت انا نعرف اش نعمل. يلا نمشيو كوجينتنا. الوغ درساف اليوم باش نعملوا ان شاء الله عش البلبل. عش البلبل باش نعطي ريسيت تاع عش البلبل. اي حاجه بنينه وفينو وخفيفه ومش صعيبه زعما. لا ماهيش صعيبه بالحق. صعيبه هما العش هذاك يتباع حاضر. اما انا ما نحبش نعملوا حاضر معناها تحب تقدوا. اي فما عباد يحبوا يعملوا وحدهم حاضر واللي يحب يشري حاضر موجود معناها تكون طريقته اسهل. في اللي يبيعوا في الباتيسري معناها في الكرون سيرفاس وفي اللي يبيعوا الحلويات معناها يبيعوا القالب هذا يبيعوا القالب يبيعوا هكا واكبر وكل شيء فهمت. وانت تحب تعملوا وحدك تشري باهي انت باش تعطينا غسيت نتاع العش ونتاع الدخلاني الفقس نتاعو. يلا نبداو. باهي اول حاجه للي باش يشري حاضر اوكي يشري حاضر واللي بيحب يعملوا في الدار ياخذ ذاك القطايف نتاع الجويدين هذوكم ياخذ بالسبله وتلوي على يدك مره وعلى صبعك مره ونص ولا تلوي على كاسي. مثلا انا هذوكم الديمونسيون تاعهم 2.5 ديامتر معناها فهمت. فما اللي يحب اكبر فما اللي يحب كل واحد كيفاش. هذوك تلويهم وتحطهم في البلاطو ترصفهم وتحط في وسطهم من داخل تسدك العش هذاك من داخل. كهو هذوكم اللي بالقطايف معناها معناها يقف وحده كيكه لا هو هي تمشي معاك لا من بعد هذاك هي تمشي معاك البات كيف تروليها. انا عندي قالب مدور هكا الكل 2.5 نحطهم في القالب هذاك باش يشدوا الفور مع بعض. سينو تحط في وسط كاستي. لا مش في الوسط كاستي دور على كاستي فهمت باش تعملوا دوروا على كاستي باش يتعمل. عملنا يا سيدي القالب هذا ناخذوا 250 غرام قطايف اللي يحب يعملهم هذوكم وحده ولا باكو حاضر نتاع تلقى فيه 10 بياس 20 بياس. انا باش نعطي الغوسيت نتاع 20 بياس. باهي
100 جرام فستق مرحي ارتب، 100 جرام فستق نقصوه ماذا بينا بيدينا خير من اللي يبدا مهروش، معناها باش يبدا 250 جرام زبده. الزبده نعملوها كلاريفي، نحيو لها الحليب نتاعها الكل باش تبدا كي النوازيت تولي. كيفاه؟ تحطها تغلي على نار واطيه، تبدا تخرج فيك الحليب نتاعها، تعمل الكشكوشه، نحي الكشكوشه الفوقانيه هذيك لين تولي معناها نايت ما فيها حتى شيء، كي تزيد تبدا فيها ريحه بنينه برشا كي ريحه النوازيت. باهي شطر مغرفه سمن تحطها في الزبده، اختياري للي يحب السمن. يمين فهمت؟ للي يحب هو يبنن الحقيقه. اي هو يبنن، هما الحاجات هذوما معناها تحب لهم الحاجه دي، مش برشا معناها جوست شويه مغرفه، حتى اقل من شطر مغرفه فهمت؟ باهي الشحور 4 كيسان سكر، 2 كيسان ماء، مغرفه ماكله قارص. نحطوا السكر والكيس اللي تقيس به نفس الكيس هذاك معناها اللي تعمل به الكل، الماء والسكر. نحطوا السكر ونحطوا الماء، يغلي على الغاز، هو يغلي وحنا نحطوا مغرفه القارص، يزيد يغلي 10 دقائق ونطفيو عليه خاطر لازمو خفيف ما يكونش معناها باهي. ناخذوا العش هذاك ندهنوا البلاتو بالزبده بالكدا ونرصفوهم هما غاديكا، وناخذوا مغرفه صغيره نتاع قهوه ونبداو نحطوا في الفستق. الفستق بلاش سكر، بلاش فهمت؟ خاطر ديجا فما شحور باش المرحي المرحي والمهروش مع بعضو. ونعبيو العشوش هذوك الكل بالفستق، من بعد ناخذوا الزبده هذيك بالمغرفه بالسياسه معناها نصبوا باش ما يتفرتش الواحد، نصبوا على كل كعبه هكاك، والزبده اللي تقعد نصبوها في البلاتو. يلزمها تكون معناها هكا في البلاتو شويه طالعه 2 سنتيمتر هكاك باش تغلي معناها فهمت؟ دخلوها للفور، الفور نسخنوه، نسخنوا الفور 150 ونحطوا العش هذاك، تراها انت تبدا معناها الزبده تغلي وكل باش يشربوا ولا العش باش يشرب بالزبده اللي موجوده في البلاتو. فوالا ما نخرجوهش لون ابيض، نخرجوه دوغي كيما هكاك باش يعطيك من بعدك التقرميشه الباهيه. فهمت؟ باهي نخرجوه من الفور، نسقيوه بالشحور هذاك. الشحور نعوموا على البلاتو، شحوره يبداو هما يعوموا هكا في البلاتو. من بعد نهزوا بالباليت، نخليهم ربع ساعه هكا الشحور هذاك، ومن بعد نهزوا بالباليت نقطروهم ونزينوهم، ونزيدوا زينوا معناها هكا شويه فستق من فوق ونحطوهم وكلوا صحة وناكلوهم. الأهم معنا الأهم وناكلوهم. اش قولك كوتش؟ عندنا الزبده والسمن والعسل. اختياري راهو للي ونيفو كالوريك حاجه ابداع. تاكل الكعبه وتخرج عليك تضرب جوع باش تحرقها توت ولا تنجم تاكل، مش لازم تاكل الكعبه افكتيفمون تنجم تقسمها. تنجم تقسمها تاكلها سورتو با في الليل. صباح دو بريفيرونس الحلو ديما الصباح خير بخاطر يتحرق، خاطر من بعد عندك باغ لا سويت كامل باش تعدي تحرق، وتزيد تعمل اكتيفيتي فيزيك اكثر من اللازم خاطر عندك دي كالوري اكثر من اللازم. تاكل الكعبه بعد يطوف ليميسيون تاكلها وحده. يا ودي بالفكان راهو الكوتش اش نقول لكم، بالفكان وبالواحد ولا علاش قعدت انا ولا ما نعرف يقنع في العباد. تاكل الكعبه هو يخزر لها نص فيها صحيت مقويك. باهي برشا درساف يعطيك الصحة. ميرسي بوكو. نتقابلوا نحن بقدرة ربي غدوة كان عشنا ان شاء الله في دبارة جديدة وحاجة جديدة. غدوة تبدلنا في المالح ولا مازلنا في الحلو؟ تقول لي سيربريز. امين ديما يقول مفاجأة، ديما يقول مفاجأة. تسمع كلام مخرج مفاجأة. باهي في المفاجأة غدوة باش نلقاو المفاجأة تصنيفة جديدة في مفاجأة جديدة. ميرسي بوكو درساف. نحن مازلنا مواصلين معاكم حتى نص النهار. برا بابا برا فيني. مجانية مع هاجر الحناشي معها طبيب كل يوم من الاثنين للجمعة، يكفيكم باش تطلبونا على 31 380 ألف. الأربعة متاع العشية برنامج الدوامة وحوارات الإثارة والتشويق في ساعة يوميا من الاثنين للجمعة مع محمد الخميسي. الخمسة متاع العشية غاسين كاري يونسوكم في المرواح من القراية والخدمة، سامي بن نور وبقية الفريق، جميلة الشيحي، عبد الستار عمامو، أنس بن مالك، سوسن معالج، إبراهيم الطيب، الشادي العرفاوي، فرح بن رجب وغازي العيادي. بعدها نحكي وسبور مع أيمن زروق، سمير السليمي، حسام الحاج علي والكابتن خالد حسني في سبور بلوس.
8 متاع الليل تسمعوا اللي صار نهار كامل في ساعة مع حاتم بالحاج في مع حاتم. من 9 ل10 متاع الليل تسهروا مع نوفيل جينيراسيون طارق الحناشي وبقية ليكيب والضحكة جارانتي. 10 متاع الليل شارك معانا في كلام في الليل، عبر واعطينا رايك على 58 550 706 في المواضيع اللي تقترحها فرح بن عمارة كل ليلة من الاثنين للجمعة. EFM أحلى راديو. EFM اليوم نص النهار موعدكم مع برنامج في 90 دقيقة، الأخبار والنقاشات والتحاليل والضيوف اللي تحبوا تسمعوهم مع خلود المبروك، سفيان بن حميدة، طارق الكحلاوي وشكيب الدرويش. مدي ساعة ونص انتي الصحافي والكل مليك في مع الناس مع زينب المالكي. اطلبونا على 58 550 707 واعطيونا أخبار جهتكم. محمد السياري للموسم الرابع على التوالي في نهج تريبونال مدي ساعتين يحكي لنا على القضايا اللي هزت الرأي العام في تونس والعالم. ما 3 غير 4 3000 سنة حضارة مع الدكتور محمد حسين فنتر. برنامج ألو EFM يواصل للموسم الثاني على التوالي في الاختصاص الطبي، استشارات ونصايح طبية مجانية مع هاجر الحناشي معها طبيب كل يوم من الاثنين للجمعة. يكفيكم باش تطلبونا على 31 380 ألف. 4 متاع العشية برنامج الدوامة وحوارات الإثارة والتشويق في ساعة يوميا من الاثنين للجمعة مع محمد الخماسي. 5 متاع العشية غاسين كاري يونسوكم في المرواح من القراية والخدمة، سامي بن نور وبقية الفريق، جميلة الشيحي، عبد الستار عمامو، أنس بن مالك، سوسن معالج، إبراهيم الطيف، الشادي العرفاوي، فرح بن رجب وغازي العيادي. بعدها نحكي وسبور مع أيمن زروق، سمير السليمي، حسام الحاج علي والكابتن خالد حسني في سبور بلوس. 8 متاع الليل تسمعوا اللي صار نهار كامل في ساعة مع حاتم بالحاج في مع حاتم. من 9 ل10 متاع الليل تسهروا مع نوفيل جينيراسيون طارق الحناشي وبقية ليكيب والضحكة جارانتي. 10 متاع الليل شارك معانا في كلام في الليل، عبر واعطينا رايك على 58 550 706 في المواضيع اللي تقترحها فرح بن عمارة كل ليلة من الاثنين للجمعة. EFM أحلى راديو. EFM اليوم نص النهار موعدكم مع برنامج في 90 دقيقة، الأخبار والنقاشات والتحاليل والضيوف اللي تحبوا تسمعوهم مع خلود المبروك، سفيان بن حميدة، طارق الكحلاوي وشكيب الدرويش. مدي ساعة ونص انتي الصحافي والكل مليك في مع الناس مع زينب المالكي. اطلبونا على 58 550 707 واعطيونا أخبار جهتكم. محمد السياري للموسم الرابع على التوالي في نهج تريبونال مدي ساعتين يحكي لنا على القضايا اللي هزت الرأي العام في تونس والعالم. ما 3 غير 4 3000 سنة حضارة مع الدكتور محمد حسين فنتر. برنامج ألو EFM يواصل للموسم الثاني على التوالي في الاختصاص الطبي، استشارات ونصايح طبية مجانية مع هاجر الحناشي معها طبيب كل يوم من الاثنين للجمعة. يكفيكم باش تطلبونا على 31 380 ألف. 4 متاع العشية برنامج الدوامة وحوارات الإثارة والتشويق في ساعة يوميا من الاثنين للجمعة مع محمد الخماسي. 5 متاع العشية غاسين كاري يونسوكم في المرواح من القراية والخدمة، سامي بن نور وبقية الفريق، جميلة الشيحي، عبد الستار عمامو، أنس بن مالك، سوسن معالج، إبراهيم الطيف، الشادي العرفاوي، فرح بن رجب وغازي العيادي. بعدها نحكي وسبور مع أيمن زروق، سمير السليمي، حسام الحاج علي والكابتن خالد حسني في سبور بلوس. 8 متاع الليل تسمعوا اللي صار نهار كامل في ساعة مع حاتم بالحاج في مع حاتم. من 9 ل10 متاع الليل تسهروا مع نوفيل جينيراسيون طارق الحناشي وبقية ليكيب والضحكة جارانتي. 10 متاع الليل شارك معانا في كلام في الليل، عبر واعطينا رايك على 58 550 706 في المواضيع اللي تقترحها فرح بن عمارة كل ليلة من الاثنين للجمعة. EFM أحلى راديو. EFM اليوم نص النهار موعدكم مع برنامج في 90 دقيقة، الأخبار والنقاشات والتحاليل والضيوف اللي تحبوا تسمعوهم مع خلود المبروك، سفيان بن حميدة، طارق الكحلاوي وشكيب الدرويش.
مدي ساعة ونص انتي صحافي والكل مليك في مع الناس مع زينب المالكي. اطلبونا على 58 550 707 واعطيونا أخبار جهتكم. محمد السياري للموسم الرابع على التوالي في نهج تريبونال مدي ساعتين يحكي لنا على القضايا اللي هزت الرأي العام في تونس والعالم. ما 3-4 3000 سنة حضارة مع الدكتور محمد حسين فنتر. برنامج ألو إيفام يواصل للموسم الثاني على التوالي في الاختصاص الطبي، استشارات ونصايح طبية مجانية مع هاجر الحناشي معها طبيب كل يوم من الاثنين للجمعة. يكفيكم باش تطلبونا على 31 380 ألف. الأربعة متاع العشية برنامج الدوامة وحوارات الإثارة والتشويق في ساعة يوميا من الاثنين للجمعة مع محمد الخماسي. الخمسة متاع العشية غاسين كاري يونسوكم في المرواح من القراية والخدمة. سامي بن نور وبقية الفريق، جميلة الشيحي، عبد الستار عمامو، أنس بن مالك، سوسن معالج، إبراهيم الطيب، الشادي العرفاوي، فرح بن رجب وغازي العيادي. بعدها نحكي وسبور مع أيمن زروق، سمير السليمي، حسام الحاج علي والكابتن خالد حسني في سبور بلوس. 8 متاع الليل تسمعوا اللي صار نهار كامل في ساعة مع حاتم بالحاج في مع حاتم. من 9 ل10 متاع الليل تسهروا مع نوفيل جينيراسيون، طارق الحناشي وبقية ليكيب والضحكة جارانتي. 10 متاع الليل شارك معانا في كلام في الليل، عبر واعطينا رايك على 58 550 706 في المواضيع اللي تقترحها فرح بن عمارة كل ليلة من الاثنين للجمعة. EFM أحلى راديو. EFM اليوم نص النهار موعدكم مع برنامج في 90 دقيقة، الأخبار والنقاشات والتحاليل والضيوف اللي تحبوا تسمعوهم مع خلود المبروك، سفيان بن حميدة، طارق الكحلاوي وشكيب الدرويش. مدي ساعة ونص انتي صحافي والكل مليك في مع الناس مع زينب المالكي. اطلبونا على 58 550 707 واعطيونا أخبار جهتكم. محمد السياري للموسم الرابع على التوالي في نهج تريبونال مدي ساعتين يحكي لنا على القضايا اللي هزت الرأي العام في تونس والعالم. ما 3-4 3000 سنة حضارة مع الدكتور محمد حسين فنتر. برنامج ألو إيفام يواصل للموسم الثاني على التوالي في الاختصاص الطبي، استشارات ونصايح طبية مجانية مع هاجر الحناشي معها طبيب كل يوم من الاثنين للجمعة. يكفيكم باش تطلبونا على 31 380 ألف. الأربعة متاع العشية برنامج الدوامة وحوارات الإثارة والتشويق في ساعة يوميا من الاثنين للجمعة مع محمد الخماسي. الخمسة متاع العشية غاسين كاري يونسوكم في المرواح من القراية والخدمة. سامي بن نور وبقية الفريق، جميلة الشيحي، عبد الستار طبية وإلا معلومة صحية. تابعنا في الموسم الثاني من ألو إيفام سبيسيال سانتي كل يوم من الاثنين للجمعة من ماضي 3 حتى يكشل 4 متاع العشية مع هاجر الحناشي. انت تسأل والطبيب يجاوب على إيفام أحلى راديو. التوا في بالي باش نكمل فيسا. يا اخي غادا نحكيو على البروجرامز والقرايه اونلاين، ولات الحاجه جزء في الفاك بتاعنا. تقراو اونلاين في لابي بي اس؟ اي ولينا نقراو اونلاين. نو مور بروبلمز بين خدمتي وقرايتي. انت زيد تنجم تكمل الماستر بتاعك خاطر عندك بلاتفورم فيها الكورسز الكل وفي اي وقت تلقاهم، ومعهم اكسس للكورسيرا سيرتيفيكيت. اما انا ما قريتش بزنس. with the new master of entrepreneurship and innovation ما يقلقش شنو الباك جراوند تاعك. you can apply. انا ننصحك باش تعمل انسكريبشن، وكان تحب تعرف اكثر ديتيلز ادخل على الويب سايت appbstunisia.tn والا على الفيسبوك بيج ابيسين برايفت بزنس سكول. اوكي تنتعدى لهم من غير ما تمشي للفاك، ادخل اعملها توا اونلاين. أحلى ضحكة. اخترنا من الفضايح. هات ناخذ المسألة من الناحية الاقتصادية البحتة. مو قلتوا لنا غلبوا العتق العالم، انت مالها تناولوها من المسألة الاقتصادية البحتة. لويش يا سيدي كل التبذير وكل المصروف الزايد وكل الغيرة باش تعلق الوراق في الشارع وصنادق وكوب ودهن وشقلالة جاوك شوية ذوك. هذا مش صندوق ولا زينة، هذا آلاف مؤلفة من الصنادق. إذا كل صندوق يتكلف لك كذا مسامر وكذا دهن وكذا كوب وكل قماش نكحل وكل مكاتب باش يحلهم هذوك من نهار لحد ولا مالك كيفاش، وكل غبابر مو باش تنفذهم مصلحة وغيره قماش نكحل دوروا العشفة تقول وقاوي الفلتر ساكن الجماعة جايين لك متطوعين. لا بسم الله على الأقل قوى فلترة. انتم تسمعوا في المدام وجيهة مع وجيهة الجندوبي على EFM أحلى راديو.
اهلا وسهلا مرحبا بكم مرة اخرى في المدام وجهها على اي اف ام احلى راديو. جموعة كان ريتوا شوية ستوريات على الراديو اي اف ام راهم تعرف هي ترفعتي هشتح ريقهم شايح. ها وفايش قاعدين يعملوا يشربوا في الماء ديليس. اشرب اي نعم. ديليس تجينا بمولودها جديد، ماء معدني طبيعي ذو جودة عالية، مبني وخفيف ياسر. ومن الخصائص نتاعو انه محتوى النيترات يا يوسف اللي فيه قريبه من الصفر، معناها 0.32 ملغ في اللتر الواحد. 23 انا قد قلت 32 قلبت انا ديسلكسيك. وهذا يخلي ديليس باهي للكلاوي، حاجه خارقه العاده، ويعاوننا باش نتخلصوا من الشوائب والمواد الضاره اللي تتراكم في بدننا. فوالا، ويخلينا زاده نحسوا بالخفه والنضاره يا سي دالي، ما انك تحب على الخفه والنضاره على طول النهار. والشيء ذا يتطبق مع الشعار المرفوع صفي بدنك. انت عندك حرك بدنك، ديليس عنده صفي بدنك. هذه الخصائص وصفات علميه سيدي، وتمت دراستها بدقه من قبل فريق من خبراء التغذيه. باختصار ميديليس منتوج 100% تونسي من جودة الماء العالية للامبلاج اللي خدمته وتفنت فيه أيادي تونسية، وهذا حاجة تشرف برشا. مذاقه فريد من نوعه ويجينا من أفضل المصادر الطبيعية في البلاد، نجم نلقاه في جميع أنحاء تونس في شكل قوارير. هاوك فما نص إيترا وإيترا. بيان هيا سيدك، صحة وبالشفاء ليكم. صحة شربت زوز دبابس نشوف فيك نشوف فيك. صحة وبالشفاء. جيجيات بونجور، نهارك اسعد الايام. بونجور، صباح النور، ان شاء الله نهارك زين. قبيله الكوتش قال حاجة باهية، قال كلنا جينا في الاخضر اليوم. يا مدام وجهها الا يوسف بحري. يوسف هذيك قال لك ما نحبش الالوان، قال لك نحب النوار والبلون. ديما عندها مشكلة معايا. شنو نعمل لكم؟ هو على روس بعضكم. بنت خالتك راي محسوب. شنو حسبها بنت خالتك مختلف. رفيق الدربي شنو نعمل؟ لا احنا نمشيو ليديا ماجي وجهها. عندي سؤال، انت قبيله تحكي على الماء، حبيت نسال الكوتش قداش يلزمنا نشربوا ماء في النهار، اللي يترينا واللي ما يتريناش؟ كوتش استشاره في الاستشاره القانونيه اللي ما يتريناش يلزموا مينيموم إيتر ونص، بين إيتر ونص وزوز إيترات. اي وجهها تشرب لك واللي يترينا ينجم يوصل حتى ل4 إيترات ماء. طيب خلينا على خاطر على خاطر حافي السيونس بيدها لازم تشرب ديجا إيتر ونص ولا زوز إيترات. فوالا، فما بالك اللي باش يترشحوا للانتخابات ويبداو على اعصابهم وجهها ويستناو في الريزولتا يخسروا برشا ماء على خاطر يستريسيو برشا ويعرقوا برشا ويلزمهم يشربوا برشا ماء، ما عندهمش ماء ديليس في امريكا. دونك اليوم باش نحكيو على الانتخابات الامريكيه. جو بايدن تبعناهم جمعه كامله. شفت ذكي صراحه، شفت كيفاه الاخبار تجي. شفت ذكي، شفت بنت خالتك. نحكي لك حكايه على جيجي. انا كنت تخدم في راديو اخرى، ملي خرجت من الراديو الاخرى وليت اخر راديو في تونس. يا رسول الله، ميديا ماك مع جيجي، حرام عليك. ميديا ماك. الانتخابات الامريكيه اللي عشنا على وقعها جمعه كامله، العالم الكل قاعد يتابع في القوى العظمى هذه شكون باش يكون رئيسها الجديد. جو بايدن اللي ربح في الانتخابات، اما اليوم مانيش باش نحكيو عليه هو، باش نحكيو على كاميرا هاريس، اول امراه نائبه رئيس في امريكا، وتقرير اللي تعمل لها في فرانس 2 هيت نسمعوا منه شويه. Énergique, sans faire de l'ombre aux candidats, combative, sans perdre sa maîtrise. Kamala Harris a imposé sa personnalité, décontractée, bien dans ses baskets, dans tous les sens du terme, mais aussi ferme, notamment lors du débat des candidats à la vice-présidence. Monsieur le vice-président, je suis en train de parler. Je parle. Kamala Harris est entrée en politique il y a 4 ans seulement. Née d'une mère indienne et d'un père jamaïcain, elle a permis à Joe Biden de se rapprocher des minorités. مش بعيدة جماعية كاملا اللي حكيوا عليها ورا قاعدة تعيش حياتها العادية فترة الانتخابات الكل، تعمل دي ستوري وهي طيب في الدار. قالوا عليها امرأة جريئة برشا زيدة، كلمتها تقولها ما تخلي حتى حد يفك لها بلاصتها ولا يحاول هكا يكسبها. قاعدين نتفرجوا فيها دايوغ يوسف شيخ عليها برشا، قاعدة تشطح الدنيا. دونك عملت حملة انتخابية هايلة برشا. احنا تعرف ياسر نشيخوا على زيترونجي هكا وقت اللي هبط رئيس الحكومة بسروال جين، قلنا كيفاش كي هبطت الوالية بسروال جينز بدل مش معقول، غير اللباس غير على البران براني محلاها وامريكي وكيفاه ولباسكيت ونصفوه. احنا كي يبدا تونسي ولا يقولوا عليه كيكه لابس قلت احترام للوظيفه اللي عم فيها.
فوالا كما لا غاس نجم نلقاوها بعد 4 سنين تنجم تكون هي موجوده في البيت الابيض على شلي كما تنجم زاده تعوض جو بايدن وقت اللي يصير اي ظرف طارئ. دونك هي اول امراه مرشحه باش تدخل البيت. هو في عمره ينجم يصير ظرف طائر. اي صحيح. اي كي عندنا نحن في المجلس ديما غايب وفما شكون يعوضك. هيك اللي بداو كبار في العمر ديما يحطوا شكون اكبر رئيس في تاريخ امريكا 77 سنه جو بايدن. اسمع يا سيدي بارك الله فيك على المعلوم. يعطيك الصحة. ربي كبرنا في تعب. خلينا نرجعوا لتونس، نرجعوا لقنواتنا، نرجعوا للبرامج نتاعنا. حبيت نحكي لكم قبل على رانيا تومي تصريحاتها في برنامج فكرة سامي الفهري اللي حكيت على سبب خروجها من قناة التاسعة، وقالت السبب هو 100% فلوس. ما خلصتش من كاكتوس في الشهر في داري ديكو، وجزء كبير من اضحك معنا من ماي وانا من غير الدخل. قالت هذا هو السبب الرئيسي لخروجي، ما فما حتى سبب اخر فوالا من قناة التاسعة. الناس كلها قاعدة تخرج بنفس الاسباب، نفس الاسباب براتيكمون فلوس. بروبليم يعني فما مشكل بالضبط حسب التصريحات نتاعهم. خلينا نكملوا مع ايميل علوان. ما تحبش ياسر ودك تبدا تحكي ولا فكر تعطيوش جمل اعتراضيه وكل شيء مقدمه على ما خلصوش. ما نعرفش انا ما خدمتش في التاسعه، ما عنديش عليهم فكره. هما يقولوا وين نوصل لكم الخبر. ما احنا قاعدين نقولوا الخبر شوف تغزر ليش تعدل الخبر يغزر الوجه خدمه تفضل جيجيات. مش باش نحكيو على تجربتك وجهه، باش نحكيو على تجربه اميل علوان في التلفزه الوطنيه بعد ما شفنا كيفاش يقدروا يكرموا المراه في امريكا. كما عارس اللي يحكي عليها العالم الكل توا. اميل علوان بعد حضورها في قناه التاسعه في برنامج الماتينال مع عفيف الغربي حكيت على حادثه صارت معاها في التلفزه الوطنيه. في وسط التلفزه الوطنيه هيك نشوفوا بعض من تفاصيل الاعتداء اللي صرحت به وحكيت عليها هي. انا اليوم عمري 51 سنه نتعرض للاهانه من زميل يخدم معايا لانه هو في منصب نتاع رئيس مصلحه في التلفزه الوطنيه، تمس في سمعتي وشرفي بحضور الرجال كيفه، ويحاول حتى في مقر التلفزه التونسيه لله، ويحاول حتى يتهجم عليا ويمنعوه. وقلت له كانك راجل يجي ضربني، حط صبعك عليا. الناس تشد فيه، قلت لهم سيبوه لانه المشهد هذا احنا شفناه وانت تعرف، شفناه في التلفزه في مجلس النواب. عزيزتي بالي تجوزنا هذايا معنا. ليه عزيزتي ما تجوزناهش؟ احنا توا فيه. وكان انا اليوم تعرضت له امال علوان اللي تونس كامله تعرفني، راهو برشا نساء قاعدين يتعرضوا له في الادارات التونسيه. الشيء هذا احنا شفناه في التلفزه كيفي كيفك، شفناه في مجلس النواب. النساء تعنف بالكلام اللي تشوفهم سبوا امراه وبصقوا عليها وسبوها وقالوا لها الكلام معناها يجرح ويخدش المراه. وانت تعرف المراه حاجه فراجيل، وتعرف انه كل راجل ويمشي يمس امراه فين؟ في شرفها، في سمعتها. اسهل حاجه بالنسبه لي باش يهد امراه يمسها في سمعتها وفي شرفها. فما زوز اجزاء في اللي حكيته هي بالنسبه لي انا على الاقل. نعرفوا نحن نرفضوا كل انواع الاعتداءات على امراه والا رجل. وبالتالي اليوم وصلنا لمرحله ما عادش نقولوا الاعتداء على امراه والاعتداء على رجل، على خاطر بالنسبه لنا الاثنين مواطنين كيف كيف وعندهم نفس الحقوق ونفس الواجبات. مؤلم برشا اللي حكيته امال علوان لانه صار وسط التلفزه الوطنيه، مقر التلفزه الوطنيه اللي هي مؤسسه محترمه قاعده تثقف في العباد، وهذا الدور المرفق العمومي. ما نحبوش نسمعوا اخبار كيما نوعيه هذه، نتفاعلوا معها ونساندوها زاده بطبيعه الحال، ونتمنوا اللي هي تاخذ حقها، ونعرفوا كل مؤسسه فيها قانون يضبطها. فما عقوبات للتجاوزات هذه الجزء الاول. نعرفش كان تحبوا تعطيوا رايكم فيه. ليه والله شيء اسفك بالطبيعه شيء اسف انها امراه تتعنف لفظا سورتو امراه وقالوا بحذاها بالطبيعه. ليه؟ ما خاطر الممارسات هذيا ولينا نسمعوا بها عاده لين قريب باش تولي عاديه. هاو في مترو، هاو في كار، هاو في مؤسسه، هاو زوج يعنف زوجته، هاو خوه كيف يعنف اخته. معناها ولات حكايه العنف اللفظي والمادي يتمارس على المراه عادي. ما يلزموش يكون عادي، وما فماش علاش في مؤسسه بيني وبينك خدمه، انت تخدم وانا نخدم، فاش قامت تعنفني بالكلام ولا تهز يدك؟ خاطر هي قلت له هز يدك كان تحب ولا شنو؟ مش حلو، مش باهي. فوالا الجزء الثاني بالنسبه لي انا حسب قراءتي على الاقل، وقت اللي اليوم نقولوا راهو الاثنين حقوقهم كيف ورانا ضد العنف ضد المراه كما ضد زاده العنف ضد الراجل. وقت اللي نلقى امال علوان المثقفه المخرجه والممثله اللي هي تعرضت لنوعيه هذه من الاعتداء تبررها وتقول على خاطر المراه والمراه ضعيفه وكي تتمس في شرفها هذيك اسهل حاجه بالنسبه لهم، وهذيك كاينها هي النقطه اللي نجموا ينزلوا عليها باش يطيحوا المراه. دونك انا بالنسبه لي طيحت كل شيء وقت اللي قالت النقطه هذه، خاطر كلنا نعرفوا اللي المراه كمان قويه وانسان قايم بذاته. دونك تسبوا ولا ما تسبوش مش باش تقللوا من قيمته، ولكن يعرف كيفاش ياخذ حقه منك بالقانون. هذا حسب رايي انا بطبيعه الحال. صحيح، ما تطيح قيمه المراه كان المراه
لا علاش تطيح القيمه لا خاطر كما كاينو قال اعتراف جيجي معناتها ضمني اعتراف اللي المرأة ضعيفة. صحيح اعتراف معناتها لورك لي معناتها شفت هذاك راهو داخل في التربيه نتاعنا. هذاك داخل في التربيه نتاعنا ساعات يخرج انديريكتومون تقول تو باش نزر زين انا مراه ونزر زين هي عادش بيه تزر زين وتواجه وتكون قويه وعندك نفس الحقوق كما عندك زاده نفس الواجبات. انت كائن مراه ولا راجل، انت كائن موجود عندك الفضاء نتاعك تعيش وتتعايش مع الناس كيفهم كيفك معناها. فماش علاش تقول خاطرني انا مراه، يمكن هي قصدها خاطرني انا مراه الممارسات هذه اللي ما تنحاتش واللي ما نقصتش واللي ما تطورتش الماء افضل بوتيتر قصدت بالمنطق هذايا. سامحنا جيجي والله وراني ديما نقول ما عادش حسيلو نمشيو لعبد الرزاق الشيبي اللي كان حاضر مع سامي الفهري في فكره، مش سامي الفهري احترام فوالا اكيد وجويز انيفرسير بالمناسبه هكا نقولوا له. كان حاضر مع هيدي زعيم في فكره سامي الفهري نهار السبت، وفي لعبه من اللعب اللي اقترحهم هيدي زعيم، سالوا على المناشطين اللي يحب ينشط معاهم واللي ما يحبش ينشط معاهم، وكان قال عفيف الغربي ما نشطش معاها وما يشرفنيش هذايا وهي تكرهني انا ما عندي معها حتى مشكله. عفيف كان جاوبت على ستاتيو قالت تحب تحير اسمك مرحبا، رغم اللي عمري لا نجاوبك ولا نجاوب حتى حد على قد ما جبتني في حواراتك في الاذاعات والا في التلفزيون وغيره. صحيح انا ما نحبكش وعمري لا نشط معك وتعرف علاش، لانك كيما صرحت وقلت على روحك احنا بلبزنا التلفزه ونحن عملنا الرداءه وهذايا مش اختصاصي لذا ما نخدمش مع البلبزه وما نحبش الرداءه. وكانت قالت زاده انا وياك نعرفوا بعضنا من حنباعل والتاريخ لا يرحم. هذا رد عفيف الغربي على كلام عبد الرزاق الشيبي في البرنامج نهار السبت. نمر في اللي بعده نمر لليوم على قناة الحوار التونسي حلقة جديدة من برنامج الحقائق الأربع. 4 مواضيع باش يتم التطرق ليهم، تنجموا تتفرجوا في حلقة اليوم وفيها خاصة عودة لموضوع زبلة إيطاليا. هكا كان أعلن مقدم البرنامج وقال سنونا اليوم في معطيات جديدة بخصوص ملف الزبلة اللي جاي من إيطاليا. ونذكروا زيادة أنه تم فتح تحقيق بخصوص الموضوع هذا اللي تعدى الجمعة اللي فاتت في برنامج الحقائق الأربعة، والتحقيق هو للصحفي أيمن معتوق. وإن شاء الله يكملوا التحقيق، خاطر ديما يفتحوا تحقيق وما يكملوش. كيفاش؟ ديما يقولوا أنا فتحنا تحقيق وقال لك بلاستيك مش تحكي على التحقيق على effectivement قال لك بلاستيك ماهوش زبلة. اما قال لك تحل وشافوا اللي هو ماهوش بلاستيك معناها باش يترسكل يعطيك الصحة. اي فوالا هذايا مسؤول كبير قال لك لا راهي بلاستيك معناتها نو برون بور دي كون، سامحني معناتها في الكلمة توانسه الكل معناتها راهي زبله عينيني نشوفوا في التصاور بلاستيك يضر اكثر باش يترسكل. هو في شركه باش يترسكل معناها كخدمه هي باش تقدم خدمه انها ترسكل باش تاخذ فلوس ودار دولاب وكل شيء هذاك الكل، لكن اللي يظهر وتشاف انها حشيكم زبله وباله معناها راس حوته وكوش وفهمت هذاك الكل فوالا. والله بون ما غير تعليق الموضوع هذا. نرجع لعبد الرزاق اللي خلينا نعديو لعلي الشيبي لا برنامج دريم ستوري اللي كان مشي تعدى على قناه الحوار التونسي كنا حكينا عليه على قناه التاسعة. كنا حكينا عليه مؤخرا وقلنا البرنامج هذايا قناه التاسعة قررت عدم بثه لانه فما مشاكل في العقود بيناتهم والشركه المنتجه لم تتحمل ولا ما كانتش ملتزمه ببنود العقد. هذاك علاش تم الغاء بث البرنامج هذايا والغاء التعاقد بيناتهم. خرجت بعض الاخبار تقول انه علي الشيبي هو اللي ضغط على لمشاركه رمله وهو زاد اللي نحى البرنامج هذايا من قناه التاسعة. بسيكو ام عن شركه الانتاج اللي كان حاضر نهار السبت على اي اف ام في ستار تايم مع اميمه وكان نفي الاخبار اللي داولت هذيا وقال عبد الرزاق ما عنده حتى علاقه بالعلي زوز خويت على حال مشاكلهم برشا حكايتهم ياسر يظل خاطر ما عندوش برشا فلوس هذاك علاش نحاول البرنامج. دونك قال ما عنده حتى علاقه بالالغاء البرنامج هذايا وكلها اشاعات كيما الاشاعات اللي قاعده تخرج الايامات الاخرى والبرنامج هكا ولا هكا ماهوش باش يتعدى على قناه التاسعة. لو فما زاده في باش يتعدى نحى البرنامج مشي على روحه الغياء. لا فما المنتج نتاع البرنامج حكى في اذاعه اخرى قال راهم ما فماش منها باش نقعدوا في التاسعة وباش تعدى في قناه اجنبيه واحده اخرى حسب كل واحد شيحكي. الايام بيننا اما هذا عليه تدخل ودرشنا هذا ما فماش من هذا اللي كان فيها بسيكو ام كما قلت كان حاضر معنا في اي اف ام وقال عليه ما عنده حتى علاقه بالغاء بث البرنامج هذا على قناه التاسعة.
والله كنت متشوق باش نشوفوا انا البرنامج الحق نتاع ربي تيلي رياليتي في تونس ما عندناش ثقافه التيلي رياليتي في تونس دونك والله تخوف شويه فما برنامج تخوف وما تخوفش برنامج فما برنامج جديد تيلي رياليتي في تونس اسمه الامير اللي باش يتعاد على قناه التاسعة يعملوا في البيب مازلنا ما شفناش لا مازلنا ما شفناش باش تختار زوج والا زوجة المستقبل ماهوش تيلي رياليتي برش ماهوش تيلي رياليتي برشا راهو الامير اون فيت ايميسيون مقابلوا برشا دي كونديدات وهو دوب ما يدخل لي كونديدا معناتها يخطبوا بعضهم هكاكا كيما باشلور في فرنسا صحيت كيما باشلور بالضبط مش في الفورمات نتاع تيلي رياليتي انا تيلي رياليتي عندي انا يحطوهم مع بعضهم يعيشوا مع بعضهم وكل شيء ما نصوريش حاجه كيف هذيا تنجم الليريا نتاع مجدي سميري تيلي رياليتي اللي توقف دونك حاسيلو تتخاف منهم التوانسه راهو في التيلي رياليتي عرك وضرب وسبان والدنيا ما مش ضرب وسبان لا يشدوا رواحهم قدام لا فما حاجات زاده راهم احنا ما نقبلوهاش ياسر ما نعيشوهاش ما نقبلوش فاسيلمون معناها في حياتنا العامه الكوتيديان نتاعنا مش الناس الكل تحب توري راهو طبيعتها الحقانيه والا عرفتك اللي بعد كي تبعد الوعد يقول لك يكون ياسر محلاه ومن بعد يوجعجع بعيدا عن الكاميرا عرفت شنو اي بالحق وما نقبلوش برشا زاده وقت اللي كنا نتفرجوا في ستار اكاديمي مثلا نبداو تونسيه علاش عم تكيك علاش قاعده تكيك علاش احنا ما عندناش ديما فما احنا ما عندناش احنا ماهيش هذيك تصويرتنا احنا دونك ديما فما ديما عندنا ما ننقدوا طبعا نختموا بخبر باهي السينما الافلام السينمائيه اللي يظهر لي باش تولي تعرض على القنوات التلفزيونيه فيلم دشره اول مره يتعرض في التلفزه كان على قناه التاسعة وبرشا ردود فعل باهيه وحتى من اولاد السينما اشادوا بهذايا وقالوا نعرفوا نحن نخدموا في افلام للسينما ولكن ما يسالش وقت اللي الجمهور يكون اوسع على التلفزه وداير في بعض تعرف انت توين سيتابعوا كل شيء قالوا اول مره في قناه التاسعة في ساعة متأخرة من الليل مع حكاية 11 متاع الليل وقت بث الفيلم هذايا شفنا 9 تعدي في ومضات إشهارية دونك الأفلام السينمائية تنجم تحرك التلفزة وتخلي زاد المشاهد يشوف حاجة حلوة بعيدة على البرامج هذيا هو في المرفق العمومي راهو كانوا يعديوا أفلام كانت فما سهرية يظهر لي نهار بالسبت يمكن يعديوا أفلام تعدي التلفزيون نتاع منصف ذويب تعدى شيشخان تعديوا برشا أفلام تونسية أما يعديوا كل الأفلام القدم ويقعدوا يعاودوا فيهم دونك هوني دشره مثلا عبد الحليم بوشناق اول مره ويتسمى فيلم جديد واول مره في التلفزه هنيئا لينا يا خويا وهنيئا للسينمائيين انه الافلام تاعهم بالحق فيلم هذا برشا فيلم طاير على الاخر ديجا الفكره نتاعو جديده معناها ميرسي بوكو جيجي يعطيك الصحه ان شاء الله نتقابلوا غدوه في نفس التوقيت جاتنا ألفا باش نشوفوا احوال الطقس ومن بعد تجينا كيف الاخبار ومن بعد باش نرجعوا في ساعتنا الثانيه مع المدام وجيهه ميديا ماغ